ding dong, a lang a lang a lang, boom ba do, oh, life ain't a ding dong. If I could take you up in boom boom bosh, boom boom, tell me I'm the only one that you love. Life could be a dream, sweetheart. Life could be a dream. Ain't a ding dong, plans would come true. Ain't a ding dong. مرحبا بكم في فيديو جديد، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نورمالمون اليوم كان خاصني نصور اون اوتر فيديو ندير ليها المونتاج اي تو سا ولكن كانوا بزاف ديال لي ديفيكولتي اللي خلاوني ما نصورش هذيك لا فيديو، حيت كان خاص يكونوا فيها ناس اخرين معايا. كانت عاجباني فريمون ليدي، كنت باغا نهضر فيها على لورينتاسيون هذا. ما عرفتش واش لو صون كيتسمع مزيان. دايوغ الي طون باش نانفستيسي في شي ميكرو. كيبان لكم الديكور تبدل، الا لاحظتوا بلا الديكور تبدل وكنتو فريمون en fait ما عرفتش، ولكن جو تروف بلا لا كاليتي ديال لو صون ديال لي فيديو ديالي ماشي هي هذيك فريمون. وبغيت نعرف واش حتى نتوما كديرونجيكم ولا لا. كاع الناس اللي كديرونجيهم يكتبوها ليا في كومونتير، حيت سي تري امبورطون بور موا. و جو بونس فريمون كي لي طون باش نبدل هذا الميكرو، حيت فريمون خصني نشري ميكرو سي تو. قلت مع راسي غنبداو نديرو هاد السيري ديال لي فيديو. علاش؟ حيت باقا عاقله في يا كيلكو زاني كنت متبعه واحد لا يوتيوبرز جات لي دابا سميتها من بالي، سي اون فرونسيز اللي ما كانش عندها بزاف ديال لي فولور، ولكن بلاتي نشوف واش جو سوي بيان كادري. بون جو سوي بيان كادري، ولكن ما عرفتش لو صون كيفاش غادي يجي. كنت كنقول لكم هذيك البنت ما كانش لاشين ديالها كبيره بزاف، ولكن كان كيعجبني لو كونتوني ديالها بزاف. علاش؟ حيت كانت كتهضر على دي سوجي ان فيت، كانت كدير واحد لا سيري ديال لا فيديو سميتها دي شوز دي ماشين اي دي تروك، اللي كانت كتقول فيها ليفولوسيون ديالها في الحياه. ça peut paraître بحال نارسيسيك وداكشي جونغ تو فوكاليز سور توا، شوفوني انا ما نعرف شنو. مي لو بيت ماشي هو هذا فريمون. هذيك لا فيديو، هذيك لا سيري ديال هذيك البنت كنت دائما كنمشي نشوفها حيت سا موتيفي افون. كانت اون في كي سدوني افون في لا في، وقفات قرايتها وكانت كتحاول ترجع تقرا. الي تي فوندوز عند ما نعرفوش كارفور ولا اوشون، جو بونس اوشون. و فريمون كانت كتكافح وكتقرا كثر باش تزيد لقدام. كانت غير كتصاوب لي غيون هذا، ومن بعد ولات خدمات في لا ديريكسيون وداروا لها اون فورماسيون. المهم كانت كتكافح. ديكو اشاك فوا كنت كنشوفها كل مره كدير هاد لو بيلون كانت كتيفولوي في الحياه. ديكو لو بوت غيكون ديال هاد لا سيري هو انني دابور انا جو مو فيكس دي تارغيت، وكل شهر بزاف مني خاصني نوصل لهم، حيت جو مو سي انغاجي اوبري دو فو. يعني ماشي غير دابيتود انا اللي كنقول لكم دي زاستيوس، دابيتود انا اللي كنحاول نفعكم بشي حاجات. مي دابا فريمون فهاد لا فيديو نتوما غتنفعوني بزاف. الناس اللي كيعرفوني هاله صاحبتي elle peut confirmer، وكاع صحاباتي داير elles peuvent confirmer بلي جو سوي quelqu'un qui دائما جو مو فيكس دي تروك ou vraiment je me donne pas à fond باش نوصل ليهم، و je laisse tomber très facilement. la preuve la vidéo اللي j'ai laissé tomber tout à l'heure حيت quelques personnes ما كانوش يقدروا يديروها معايا. ديكو جي ليسي طومبي كاع ليدي ديال لا فيديو باسكو تعصبت. و ça m'arrive comme ça avec plein de trucs. Du coup دابا كنقول je me suis engagée auprès de 13000 personnes. كاين 13000 personnes متبعيني في لاشين. ماشي كلكم كتفرجوا في لي فيديو ديالي. دايوغ اكتيفيو لي نوتيفيكاسيون باش تبداو يخرجوا عندكم كاع لي فيديو ديالي وتفرجوا فيهم كاملين. ولا كانوا لي سوجي اللي ما كيعجبوكمش كتفرجوا فيهم، لي سوجي اللي كيعجبوكم ما كتفرجوش فيهم. دون سكا لا جو كومبرون صافي. تبعوني في انستغرام، سورتو انستغرام. نكمل. ديكو هاد لا سيري ديال لي فيديو غادي تعاوني انا بزاف، وانتوما سا سرا اوتيل بور فو في حاجه وحده. دايوغ الا ما كانش اوتيل بور فو ماشي مشكل ما تفرجوش، يا با سوسي. مي انايا كنقول زعما ساوغا لو ميم امباكت اللي كان عندي انايا من هذيك البنت عليكم نتوما. ملي كتشوف شي واحد كيتدون افون باش يوصل شي حوايج وكيوصل لهم سا تو موتيف. يعني قولوا لي كيفاش جاتكم الفكره. هاد الشهر هذا عندي بزاف ديال لي زيدي اون تيت. صا في بيزار حيت قدامي واحد الطبله، ودابيتود فاش كنكون دايره معكم هذا الستيل ديال لي فيديو كنكون حاطه حدا يدي ماشي اتاي ولا شي حاجه. مي دابا الصيام وي دابا تكون شحال ساعه، تكون شي 4:30 ل5 قل شي حاجه بحال هكذاك. دونك باقي النهار طويل شي شويه. مي الحمد لله رمضان سو باس سوبر بيان الحمد لله. كيف ما شفتوا لي غوت شكرا بزاف
كاع الناس اللي قالوا لي ما يكون باس عند بنتك، كاع الناس اللي كومونطاو لي لا فيديو اللي قبل. كنحاول نجاوب على كاع لي كومونتير ديالكم. هي ماشي صعيبه غير حيت انا جو سوي با بيان اورغانيزي. في الحقيقه ما نقدرش نقول بلا صعيبه حيت كاين شحال تقريبا ديال لي كومونتير لي فيديو اللي ما فيهمش بزاف ديال لي فيو بحال لا فيديو القديمه كتكون واحد 200 كومونتير. يعني سي فيزابل انني نجاوب عليهم غير حيت انا الخدمه والدراري وداكشي كامل دي فوا كنجاوب ولكن كنجاوب معطله شي شويه. دونك سمحوا لي وشكرا بزاف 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 لكم كاملين. هاد الشهر شنو خاصني ندير؟ هاد الشهر لا خاصني ندوز البيرمي. الناس اللي متبعيني من 2016 حيت في الاول فاش كريت هاد لاشين هادي كان 2016 وابخي جو لي ابوندوني بوندون اون بون بيريود على قبل الولاده وكنت كنقلب على خدمه وبدلت الدار. المهم كان عندي بزاف ديال لي تروك وكان عندي سورتو دي بروبليم دو جيري هذاك الشيء كامل. هذاك الشيء علاش جي مي لاشين اون ستاند باي. مي المهم ماشي هذا هو الموضوع. الناس متبعيني من 2016 الا كنتو باقي متبعيني الا كان غير واحد يكون باقي متبعني كومونتي بغيت غير نشوفوا شكون هو ولا شكون هي. سيرتينمون شكون هي حيت 90% ديال لي فولور ديال لاشين سي دي في. كومونتي عافاك بغيت غير نشوفك. ولكن باقي عاقلي بلا كان عندي البيرمي كوم اوبجيكتيف في 2016. وي دونك دابا خاصني il est temps 26 ans il est temps انني ندوز البيرمي كوميم وندوز البيرمي حيت هذا هو برينسيبالمون لو بروميير بلوكر اللي كيخليني ما نشريش الطوموبيل. والمشكله ديالي مع الطوموبيل بغيتي نجلس قاده. المشكله اللي عندي مع الطوموبيل شنو هي انني الا ما شريتش الطوموبيل كنضيع 3 السوايع على الاقل في نهار كل نهار في الترونسبور. كنقول على الاقل 3 السوايع. دونك زعما فريمون سي ان غران بروبليم في حياتي اللي صافي خاصني نحلو. ندوز لحاجه اخرى 3 السوايع ديزا فولادي ندوزها معاهم، 3 السوايع ديزا فراجلي ندوزها معاه، 3 السوايع سي با غير 3 السوايع نقرا فيها ما نعرف شنو. فريمون سي بزاف د الوقت من حياتي اللي حسبتيها كل شهر كتكون دوزتي سيمانه في لي ترونسبور اون كومون اسافا في الكا ديالي ترامواي. ممكن بزاف منكم اللي تلاقيت معاهم في الترامواي هادشي كيفرحني بزاف بزاف. و سي فري كو ما بقاش نتلاقاكم مي فريمون عييت من الترامواي سورتو هذا رمضان. عرفتي راه ما تخيلوش هذا رمضان فريمون تيكون الزحام. دوكو انا تنحاول نتفادى داك الزحام ما نخرجش حتى من بعد. بحال دابا انا كنصور من البيرو من الخدمه كنحاول نتفادى داك الزحام. دوكو كنخرج معطله ما كنوصل حتى كيكون غنفطروا صافي تكون 7 وقسماين. الا بغيت ندير شي حاجه مع راجلي والواعره هي انه هو تيقول لي ما ديري والو حيت هادشي كامل انا اللي بديتو دونك ما تعرفيش اش غديري معايا غير نستفليك العار. كنبدا نستفليك لاحظ بلا لا شوف ودرتي لي الحاجات عافاك غير جلسي انتي اصلا فيك السخفه جلسي انا غادي نحط كلشي. دونك فريمون هذا سي ان غران بروبليم. والناس اللي كيعرفوني شخصيا كسوا العائله ولا اي واحد عارفين شحال جو غالير على قبل هذا لو بوين هذا. ولو بلوكر برينسيبال هو البيرمي. اي حاجه كنبغي نديرها كنقول اصلا ما عنديش بيرمي. اجي ناخذ كاع كريدي وناخذ طوموبيل اصلا ما عنديش بيرمي. اجي نجمع شويه الفلوس ونشري طوموبيل اصلا ما عنديش البيرمي. دونك فوالا اول حاجه هي البيرمي. ثاني حاجه هي ضروري فريمون عندي بزاف ديال لي زيت ديال لي فيديو كنحس براسي جو ستاغن في هاد 6 شهور اللي دازت كامله. كنحس براسي فريمون جو ستاغن باغا ندير بزاف د الحوايج في لاشين يوتيوب. سي فري كو ان فيت سي فري كو لاشين انا دايراها على قبل لو بارطاج على قبل لا موتيفاسيون على قبل فريمون تكون اون فري كوميونيتي سودي بحال ما هكذا. ولكن راه جو مي دون با ا فون بور سا فريمون جو مي دون با ا فون. شوف شحال من مره ما تنحطش فيديو. شوف شحال من مره تنغبر في انستغرام. هو لو ريزو اللي انا لو بلوز اكتيف فيه. ولكن كوميم الناس اللي اكتيف راه فريمون كيديروا بزاف د الحاجات. علاش؟ سي برينسيبالمون لو مونك دورغانيزاسيون. هذه اول حاجه اللي خاصني نخدم عليها هي لورغانيزاسيون. سي فري كو جو في بوكو دو شوز. كنخدم كنقابل الدراري كان عندي الدار عندي الدراري عندي بزاف د الحاجات في حياتي اللي كنبغي نديرهم. ولكن كل حاجه كنديرها غير ان بتي بورسونتاج. تيلمون ما عنديش الوقت. دايوغ بزاف ديال الناس كيقولوا لي نبارطاجي معاهم كيفاش ندير باش نوفق ما بين هادشي كامل. الا ما درتش لكم هاد لا فيديو لحد الان حيت جو سون با بلا جو سوي ان اكزامبل.
جو سون بلي نقدر ندير مثلا بزاف الحاجات اللي ما تنديرهمش. دونك جو مي دي نتسنى بلاتي حتى تبان لي راسي ماشي بارفيكت، حيت لا بيرفيكسيون نيكزيست با، ولكن على الاقل بلا راه فريمون نستاهل نقول هاد الهضره بلا راه الا قلتها راه جات معايا زعما. دابا الا قلت هاد الشيء راه ما جاش معايا في مره. المهم لورغانيزاسيون باش نبقى ندير لي دو فيديو ديالي في يوتيوب، دو فيديو بار سيمين مينيموم. عندي ان بيتي بروجي ا كوتي اللي هي ربي تيسر فيه، فريمون دعيو معايا بزاف البنات، انا محتاجه ندعاويكم باش ربي يسر فيه. باقي ما يمكنليش نهضر لكم عليه حيت فريمون سي ان بيتي بروجي اللي يلاه خدامه عليه و جو سوي با لا سول اللي خدامه عليه، دونك جو با فريمون فوز ان بارلي، جوري فولو. ولكن حتى هو خاصني جو دو مدوني افون، نعطي لراسي لي مويان باش نديرو. جوست اون فوا داكشي يكون ابوتي، نتوما عارفين انا جو كونسيدير بحال صحاباتي، بحال خواتاتي كاع. لا كوميونيتي ديالنا فريمون الي تري امبورطونط ا مي يو، كنبارطاجي معكم كلشي حيت جو مي دي كو الا كنت غنموتيفي واخا غير شي حد فيكم راه سي ديجا سا. اون فوا يكون داكشي واضح باين سور بابي اي تو بدا انا غادي نبارطاجي معكم بيان سور. دونك ما تخافوش راه سي با سوكري، كنقول لكم تقريبا كلشي الا الحوايج اللي خصوصيه بزاف. مثلا ما نجيش نقول لكم عرفتي تخاصمت مع راجلي قال لي وقال لي وقال لي، ولا عرفتي ما نعرفش حاجه بحال هكذا. جيستيم كو ان فيت لي ريزو سوسيو هذا هو لو بوين اللي من بعد اللي بغيت نهضر لكم عليه. دو توت فاسون كملت لو بوين، عرفتي كنت باغا نكتب لي بوين كاملين عاد نجي قدام لا فيديو يلا بديت نكتب في واحد الورقه واحد الكايي وانا نقول بوف سي با مون تروك هادشي، وانا نسد الكايي وانا نجي وانا نقول سي با غراف. انا دائما كنتوضر في الهضره وهما كيسوبورتيوني، غيسوبورتيوني عاوتاني هاد المره. دونك سمحوا لي بزاف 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 الا توضرت في الهضره بزاف. اشنو كنت كنقول؟ كملت لو بوين ديال لو بيتي بروجي اللي عندي. لو بوين الاخر اللي بغيت نهضر لكم عليه هو لي ريزو سوسيو. ان فيت فيسبوك باغ اكزومبل جو مي سوي روندو كونت بلا انا ما بقيتش بغيت نكون فيسبوك، فرانشمون ما بقيتش بغيت نكون فيسبوك. دوكو جو مي دوموند شنو غندير بلا باج فيسبوك، حيتاش كاينين الناس اللي متبعيني في لاباج فيسبوك ديالي سي با دي مليون سي با دي ميليي، سي واحد 1800 بيرسون جو سي با كوا، ولكن راه سي 1800 بيرسون اللي جمعناهم في هاد لاصال. عرفتي شحال د عباد الله الا كانوا كيتسناوني في شي قهوه راه وما مشيتش، راه سي تري غراف. دونك هادوك الناس كيتسناو دو كونتوني دو ما بار وخاصني نحط لهم دو كونتوني اللي نتوما ما عارفينوش. بوتيتر هي انني انا تنكتب بزاف، كنت تنكتب بزاف فاش كان عندي الوقت كوم دابيتود. اللي شافتني نقول سيده اعمال السيده واو مرفحه وراه عندها شي جاكوار حاطه لتحت لوك والو. انفا الحمد لله الحمد لله. كنت كنقول دوكو جو مي سوي دي شنو غادي ندير، غادي نبدا نكتب دي زارتيكل، حيت اش بديت نكتب دي زارتيكل وكنحطهم في لاباج فيسبوك ديالي اللي يعجبهم غادي يقراهم، اللي ما يعجبهمش ما غيقراوهمش. ولكن سي ان كونتوني اللي يخليني متموتيفا ندخل فيسبوك، حيت ما غنبقاش ندير فيه داكشي كندير في انستغرام، حيت بارطاجي مون لوك دو جور ولا بارطاجي جو سي با شنو كليت اليوم راه كنديرو ديجا في انستغرام. شوفوني خرجت واحد الخرجه ولا جي واحد لا فوتو غزاله بغيت نبارطاجيها مع الناس راه كنديرها ديجا في انستغرام. دونك شنو غيخليني نتموتيفا ندخل فيسبوك هي نكتب. ما نعرفش ما عرفتش واش نتوما سا فوز انتريس ولا لا. دو فاصون الا كنتو سا فوز انتريس راه كاينه لا باج ديالي في لا بار دانفو كوم دابيتود كنخلي لكم كاع لي ريزو وكنقول لكم مرحبا بكم. ولكن انا كيف ما راكم عارفين كندير حاجات اللي كيعجبوني، كو سا مارش كو سي سا مارش طون ميو، سي سا مارش غير 40 الناس متبعيني افون انا داك هو الربح عندي صافي شكرا. الحاجه الاخرى اللي بغيت نهضر عليها توجور دون لي ريزو سوسيو، كملنا فيسبوك ندوزو ليوتيوب. يوتيوب عندي بزاف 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 ديال لي كومونتير نيجاتيف ياك. enfin bien sûr la plupart ديال لي كومونتير سون بوزيتيف، مي هادوك لي كومونتير نيجاتيف اللي بغيت نقول لكم اشنو هو. سيادنا واخا تجي تقول لي راجلك خايب زعما سا شونج غيان، راني تزوجت بيه 7 سنين هادي، الا كان خايب في عينيا يعني راه نقابله، وإلا كان زوين في عينيا واخا تقول لي راه خايب ما غنتبدلش انا النظره ديالي ليه زعما. وإلا كنتي كتوقع انك غتقول لي راجلك خايب وانا غنجلس نبكي ونقول راجلي خايب نو نو
نو زعما لا ما غاديش نبكي. كنبكي انا جو سوي تري سونسيبل، ولكن ماشي لهاد لو جونغ دو كونري. جو سوي ديزولي. في لا ديرنيير فيديو اللي كانت فيها بنتي عاليه مريضه، il y a 2 ou 3 commentaires اللي قالوا لي tu es une maman irresponsable واش هاد الحاله جو سي با كوا. mais qui vous êtes pour انا me juger؟ واش انا جو vous juge؟ واش انا même la personne اللي جات قالت لي tu es une maman irresponsable، واش انا جيت قلت ليها tu es une personne تافهه اش هاد الكومونتير اللي خاسره عليه وقتك؟ الله يخليك شنو سيتي كو لو كومونتير tu es une maman irresponsable، انت غير مسؤوله. ولكن وفي الاخر ما عقلتش مزيان في الاخر. وما تقلقيش حبيبه الغزاله شي حاجه هكذا حبيبه ديالي ما تقلقيش. نو مي شنو خاصني نفهم زعما فرانشمون الا انا جيت عندك قلت لك عرفتي انت انسانه تافهه بزاف اش هاد الكومونتير نضيع الوقت ديالك جالسه كتكتبي بحال لي كومونتير هادو وما تقلقيش حبيبه ديالي راك عزيزه عليا بزاف. كومون tu vas le prendre؟ كيفاش غيجيك زعما فريمون؟ المهم سي با غراف. المهم بزاف ديال لي كومونتير بحال هكذا بلا ما نهضروا على لي كومونتير العنصريين بزاف شنو تزوجتي بهاد العزيك حل خايب جو سي با واش ما كتخلعش ما نعرفش بحال هادشي هذا. زعما فريمون انا ما يمكنليش نجاوب. علاش؟ حيتاش كيف قلت لكم صعيب عليا باش نجاوب على كاع لي كومونتير. دونك فاش كنوصل الكومونتير نيجاتيف جو برون با لو طون دو ريبوندر. ماشي حيت ما عنديش الجواب. كيف قلت لكم هاد البنت باغ اكزومبل جوغي بو لي دير وانتي شحال تافهه وهذا وسميتو في الاخر نقول لها سمحي لي حبيبه ديالي ها ما تقلقيش راك عزيزه عليا. ماشي ما عنديش الافكار باش نجاوب. عندي الافكار باش نجاوب، ولكن واش انا غنخلي واحد السيده اللي كاتبه لي ان بافي دي مو دامور اللي فوزيت توشوا البنات فريمون غزالات فريمون مي توش بوكو، نخلي واحد السيده اللي كاتبه لي ان بافي قد هكذايا في دي مو دامور ما نجاوبهاش ونسبقك نتايا نجاوبك. بما ان لي كومونتير ما كيتسالاوش وانا دائما ما عنديش الوقت باش نجاوبك فكنخليك. لي كومونتير لي نيجاتيف ما كنمسحهمش pour la simple et bonne raison que c'est bien. Il y a du tout, c'est pour montrer بلا كاين كلشي في هذه الحياه هذه. علاش؟ حيت شي دي جون اللي تيجيو تيقولوا لي لا انت اصلا فين كاينه هذه العنصريه في البلاد. دونك تنجي تنقول لهم عافاك دير لك واحد الدويره في لي كومونتير عاد اجي يهضر معايا الله يخليك وصافي سالينا الهضره. المهم ما تنقولهاش لي زعما جو مي دي مي il aurait pu غير يدير دويره في لي كومونتير بلا ما يكتب لي هذا الكومونتير هذا تقول لي ما كايناش العنصريه في البلاد. بلادنا غزاله تبارك الله فيها بزاف الحوايج مزيانين، ولكن صافي كتطلع الشمس راه كتطلع الشمس ما غنغطيوهاش زعما. دونك فوالا يوتيوب نكمل لكم من هادشي كامل شنو بغيت نقول لكم على يوتيوب. يوتيوب عندي بزاف ديال الحوايج اللي باغا نديرهم فيه. عارفه بلي بزاف الحاجات يمكن ما تصدقش يمكن ما تعجبش بزاف الناس، ولكن جي تيان كوميم وبغيت نديرهم كوميم حيت هذاك الشيء اللي انا باغيه ندير. دوكو جو دو جوست مورغانيزي وريبوندر على الناس اللي عزازين عليا و انيغي لي زوتر ونبقى ندير لي دو فيديو ديالي في السيمانه. المهم هاد لا بارونتيز اللي عاود حليت جوست بور ريبوندر على لي كومونتير نيجاتيف على لي هيترز و بور فو دير هالو ما تقلقوش راكم عزازين عليا. في لا في بروفيسيونيل بديت كنحس براسي كنمل واحد شي شويه. دونك خاصني كنقول خاصني ضروري ندير اون فورماسيون في شي حاجه باسكو فريمون حسيت براسي درت لو تور في هادشي اللي كندير دابا في مون جوب اكطويل. حاسه براسي درت لو تور دوكو ما يمكنش لي نقول درت لو تور ونمشي في حالي هكذا. خاصني ندير اون فورماسيون في شي حاجه اللي عاجباني جديده شي حاجه اللي باغا نزيدها بور باش نقول مع راسي راه انا جو سوي ليجيتيم انني ندير حاجه اخرى. راه فوالا جي هاد لي كونيسونس هادي وخاصني ندير حاجه اخرى. دونك جو فو كومونسي اون فورماسيون. بزاف منكم قالوا لي نعطيهم لي ليان ديال لي فورماسيون اون لين. ان فيت انا جو فونكسيون دابور مع واحد لو سيت هو اللي كنمشي ندير فيه لي فورماسيون سميتو كورسيرا. غنخلي لكم لو ليان ديالو عاوتاني في لابار دانفو. عرفتكم بغيتو اون فيديو كومبليت على هاد لي فورماسيون اون لين، ولكن فريمون راه ما عنديش اش غنقول عليهم باسكو سي فاسيل. كتمشي كدوز لا فورماسيون كتكملها فيها كاينين اللي فيهم كاع دي زاني تقدروا دوزو ميم ان ماستر باغ اكزومبل ا ديستانس من هنايا في لا فرانس وكتمشي كدوز ليكزامان ديالك تما كاين.
تقدر تاخد غير اون فورماسيون سيرتيفيونت كتكون 100% اون لين، كاينين لي بايونت كاينين لي غراتويت. زعما هذا هو لو سوجي، ما كاينش ما نقول عليه ما اكثر وصافي. يعني الا جيت نقول غير هادشي صافي فير 30 سكوند في اون فيديو صافي هذا ما كان. غنخليكم لو لين اون لين. دونك انا جو دوا ابسوليومون نقدر نبقى نقول ابسوليومون حتى بعد غدا نبدا اون فورماسيون اون لين. جو سي با غتكون شي حاجه عندها علاقه بالماركتينغ فورسيمون، حيت سي سا كو جيم فير. سي جو دوا كونتينيو ا ترافايي اون اونتربريز واخا ماشي هادشي اللي انا باغا ندير في حياتي. انا جو فو فرانشمون ا تيرم جيمغي بيان يكون عندي واحد الخدمه اللي ان مي بيرمي دو ريستي بوكو بلوس افيك الدراري، او على الاقل تكون الخدمه ديالي انا، جو سري مون بروبر بوس، مون بروجي ديالي انا. كوم سا كتكون كتجمع التفاح ديالك ماشي التفاح ديال الناس، كتكون كتسقي في الشجره ديالك ماشي في الشجره ديال الناس. سي فري كو سكو جو في لو جوب ديالي اكطويل سي اون افونتور زعما ميرفيوز وهذا وعاجبني الحال. مي ا تيرم زعما ا لون تيرم هادشي اللي باغيه ندير. المهم دابا خاصني نبدا. ما الجديد عندي في الدار هي ان عليا غادي تدخل المدرسه حيت اللي ما كانش عارف عليا راه ما كانتش كتقرا، يلا كانت عندها 2 زون اي دمي ودابا في سبتمبر غتكمل 3 زون غير خصها تدخل المدرسه. دونك سيدنا بلاتي عرفتي ما كنشوفش راسي ما كنشوفش باقي كيفيلمي ولا خصني نفكر كومون فا سورغانيزي في الدار. اون ا بلو بوزوان دو سيده تقابل لنا الدراري. جو بونس كو تبدا تمشي عاليه للمدرسه مع خوها وتجي مع خوها. دايوغ حتى دابا راه جيمي باغ اكزومبل الي اسي اوتونوم كيمشي اون فيت غندخلو واحد المدرسه فريمون قريبه ليا بزاف. دونك غير خص فريمون قريبه ليا في نفس اللوتيسمون اللي انا كنسكن فيه. وإلا كنتو كتفرجوا شويه في لي فلوغ ديالي اللوتيسمون اللي كنسكن فيه انا راه فريمون ما فيهش حتى الطوموبيلات، ما كيدوز حتى حد حيتاش الزناقي مسدودين ليكم، حتى الطوموبيلات ما كيدوزوش من غير الطوموبيلات اللي باغيين بيان سور يستاسيونيو اللي كيسكنوا عندنا في اللوتيسمون. دونك سا سرا شويت. بغيتها تولي بوكو بلوز اوتونوم حيت دابا كبرات مي كنخاف عليها بزاف. خوها فاش كان عنده سوناج كنت ممكن ندخلو يدوش راسو، كنوريه غير نقابلو غير الماء وهذا وكيقدر يدوش راسو. مي علاش خوها كندير له هكذا وهي لا؟ حيتاش بون عافاك ما بغيتش لي كريتيك. انا ولادي كنربيهم باش يكونوا اوتونوم، سا فو با دير كو انا ما مسوقاش لولادي داكوغ نو مي سي فري. انايا ولادي كنبغيهم يكونوا بحال ما هكذا كنشوف بلا غيكون مزيان ليهم، غير يكونوا اوتونوم من الاول، ما يكونوش معولين على الناس بزاف. صافي انا دائما كاينه هنا بوغ او، ولكن اوكاو ما كنتش اوكاو مثل الموت والحياه هذه خاصهم يكونوا عارفين بلا خصهم يولوا على راسهم. دونك عاليه علاش ما كنخليهاش دير الحاجات بوحدها؟ حيت هي ماشي بحال خوها، ماشي كتقولها عرفتي عاليه هما الحدود ديالك وصافي، ولا تقولها مثلا هذه راه سي تري دونجور الا قستيها غتحرقي وما تقيسهاش. لا هي خصها تقيسها باش تشوف واش فعلا تحرق. الا تحرقات تبكي وغتسكت وصافي، وبيتيتر ابخي ما تبقاش تقيسها. جميل الا كتقول عرفتي هذه راه تري دونجور راه الا قستيها غادي تحرق ما يقيسهاش. ميم الا عرفتي لي انت كيقول لك لا ولكن راه غتحرق. دونك داكشي علاش كنخاف ندخلها الدوش باغ اكزومبل، نقولها خلي الماء بحال هكذا في هذا النيفو، دوزو النيفو ديال الجهد يكون طايب وتحرق ولا شي حاجه بحال هكذا. دونك سي بور سا كو عاليه لا ما كنبغيش نخليها، ما كنقدرش نخليها اوتونوم. هادشي علاش مي سينون صافي دابا كبرات خاصها تعول على راسها. حتى لي كوش فريمون حتى لي كوش باقا ما حيداتهمش و سا سي بون سي با غراف باسكو حتى خوها حيدهم في هاد لاج هذا سي با غراف. مي ولكن خاصها فريمون تحيدهم حيت غتدخل المدرسه في سبتمبر، ممكنش تمشي للمدرسه بلا كوش. المدرسه خاصها parmi les conditions انها ما تكونش كدير لاكوش زعما عاد تجي. دونك فوالا غيدخل هي وخوها نفس ليكول، غيبدل جيمي ليكول. وحاجه اخرى هي السفر ديال الصيف. جو سي با فين غنديهم، مي ما كرهتش نديهم على الاقل حيت الصيف كتكون عندي فيه بزاف ديال الخدمه، فريمون بزاف ديال الخدمه، وما كنقدرش ناخذ كونجي حيت خصني نكون في الخدمه. نقدر ناخذ كونجي في سبتمبر، ولكن انا خصني ضروري ناخذ واخا غير سيمانه، واخا الله يعرف نديهم غير شي بحر ما نعرف فين، ولكن خصني ضروري ناخذ كونجي باش ندي الدراري يسافروا. ما يمكنش ما يسافروش الدراري واخا غير كيف قلت لكم واخا غير سيمانه. بون جيسبر كو نقدر نديهم. هادشي هو الجديد في الدار. سينون مع راجلي سباس سوبر بيان.
الناس اللي كتسولني واش راجلك مسلم وهذا، بيان سور كو راجلي مسلم وهادي مسلمين وانا مسلمه الا كنت ما لاحظتوش. بيان سور كو في هاد الوقيته المهم تقطعت لا فيديو بغيت نجلس. المهم كملت واقيلا كاع داكشي اللي كنت باغيه نقول لكم. نتمنى لا فيديو تكون عجباتكم. قولوا لي واش بغيتوا، واش عجبكم اصلا لو ستيل ديال لا فيديو، وقولوا لي واش تبغيو نديرها كل شهر ولا جاتني شهر سي ترو سي ان بو ترو. دوك قولوا لي واش كل شهر ولا بلوتو كل شهرين. كيف كتلاحظوا هاد الزغيبات هادو كيترطاو مع اش غنقول لكم لودو الماء لودو سي طو. دونك قولوا لي واش عجباتكم ولا لا، واش تبغيو نديرها كل شهر ولا بلوتو كل شهرين. سورتو الحاجه اللي جو فو فريمون سافوار هي اشنو حتى نتوما بغيتو ديروا هاد الشهر الماجي، واش سو جون دو شوز فو موتيف، وبغيت فريمون نحس براسنا بلا حنايا بحال عائله، يعني اون كوميونيتي سودي اللي فريمون بحال العائله، ونحس بلا راه كتموتيفاو حتى نتوما معايا ونموتيفيو روسنا كاملين باش نحققوا الاهداف ديالنا، باش نوصلوا لداكشي اللي بغينا. يلا نتمنى تبقاو على بخير وعلى خير وخليكم على خير. ما كيكاش خليكم ديما فرحانين.